أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا عملات العالم. هذا الشكل الخامس لل5 جنيه المصرية، وكانت للملك توت عنخ آمون، وهو أحد فراعنة الأسرة المصرية 18 في تاريخ مصر القديم، وكان فرعون مصر من 1334 قبل الميلاد إلى 1325 قبل الميلاد. يعد توت عنخ آمون من أشهر الفراعنة لأسباب لا تتعلق بإنجازات حققها أو حروب انتصر فيها كما هو الحال مع الكثير من الفراعنة، وإنما لأسباب أخرى تعد مهمة من الناحية التاريخية، ومن أبرزها هو اكتشاف مقبرته وكنوزه بالكامل دون أي تلف. واللغز الذي أحاط بظروف وفاته، إذ اعتبر الكثير وفاة فرعون في سن مبكرة جدا أمرا غير طبيعي، وخاصة مع وجود آثار لكسور في عظمي الفخذ والجمجمة، وزواج وزيره من أرملته من بعد وفاته، وتنصيب نفسه فرعونا. كل هذه الأحداث الغامضة والاستعمال الكثيف لأسطورة لعنة الفراعنة المرتبطة بمقبرة توت عنخ آمون التي استخدمت في الأفلام وألعاب الفيديو جعلت من توت عنخ آمون أشهر الفراعنة لألغاز وأسئلة لا تزال بلا جواب، اعتبرها البعض من أقدم الاغتيال في تاريخ الإنسانية. توفي توت عنخ آمون صغير السن ودفن في مقبرته شرطة مقبرة 62 في وادي الملوك. كان توت عنخ آمون بعمر 9 عندما أصبح فرعون مصر، واسمه باللغة المصرية القديمة تعني الصورة الحية للإله آمون، كبير الآلهة المصرية القديمة. عاش توت عنخ آمون في فترة انتقالية في تاريخ مصر القديمة، حيث أتى بعد أخناتون الذي حاول توحيد آلهة مصر القديمة في شكل الإله الواحد الأحد، وتم في عهده العودة إلى عبادة آلهة مصر القديمة المتعددة. تم اكتشاف قبره عام 1922 في وادي الملوك من قبل عالم الآثار البريطاني هوارد كارتر، وأحدث هذا الاكتشاف ضجة إعلامية واسعة النطاق في العالم. توت عنخ آمون ابن الملك أخناتين أمنحتب الرابع. وقد أعلن المجلس الأعلى للآثار المصرية في شهر أبريل عام 2010 أنه بناء على اختبارات الحمض النووي المعروف اختصاراً بالإنجليزية DNA، تبين أن توت عنخ آمون هو ابن الملك أخناتين. توت عنخ آمون أصبح ملك مصر وهو طفل بعد وفاة أخيه سنخ كارع، وقد تزوج من عنخ أسن آمون. توفي توت عنخ آمون في ظروف غامضة ومجهولة، ليحكم بعده وزيره السابق والذي تزوج من عنخ أسن آمون أرملة توت عنخ آمون. أثناء حكم توت عنخ آمون بدأت ثورة من تل العمرنة ضد حركة الفرعون السابق أخناتون، الذي نقل العاصمة من طيبة إلى عاصمته الجديدة أخت آتون بالمنيا، وحاول توحيد آلهة مصر القديمة المتعددة بما فيها الإله أمون في شكل الإله الواحد آتون. في سنة 1331 قاف ميم أي في السنة الثالثة لحكم توت عنخ آمون الذي كان عمره 11 سنة، وبتأثير من الوزير أي رفع الحظر المفروض على عبادة الآلهة. هناك اعتقاد سائد أن وفاة توت عنخ آمون لم تكن لأسباب مرضية، وإنما قد تكون جراء عملية اغتيال قام الوزير خورو رعاي بتدبيرها، وهناك العديد من الأدلة التي يوردها المؤمنون بهذه النظرية، منها على سبيل المثال زواج الوزير خرخر ورعي أيمن أرملة توت عنخ آمون، حيث عثر على ختم فرعوني حمل اسم أي عنخ سن آمون أرملة توت عنخ آمون، وأيضا يوجد رسالة بعثته عنخ أسن آمون أرملة توت عنخ آمون إلى ملك لحيثينة طلب منه إرسال أحد أبنائه لغرض الزواج به بعد موت زوجه. وقام ملك الحيثيين بإرسال أحد أبنائه كي يتزوج من أرملة توت عنخ آمون، ولكنه مات قبل أن يدخل أرض مصر، وهناك اعتقاد أنه تم اغتياله على الأرجح بتدبير من الوزير خورو رعاي، الذي فيما يبدو كان يخطط للاستيلاء على عرش مصر، فقام بقتل لملك توت عنخ آمون أوتل ابن ملك لحيثين، ولكن هذا فرضيات ولا يوجد دليل قاطع على إثبات كلا هذا النظريات.
كان يقول: أتعهد بأن أدفع عند الطلب لحامل هذا السند مبلغ 5 جنيهات مصرية. أصدر هذا السند بمقتضى المرسوم العالي المؤرخ في 25 يونيو سنة 1898 عن البنك الأهلي المصري. وظهر عليه مسجد محمد علي أو مسجد الألبستر أو مسجد المرمر، وهو أحد المساجد الأثرية الشهيرة بالقاهرة. أنشأه محمد علي باشا ما بين الفترة من 1830 ميلادياً إلى 1848 ميلادياً على الطراز العثماني على غرار جامع السلطان أحمد بإسطنبول. ويدعى أحياناً بمسجد المرمر أو الألبستر لكثرة استخدام هذا النوع من الرخام في تكسية جدرانه. اهتم خلفاء محمد علي باشا بالمسجد فأتموا البناء وأضافوا إليه بعض الإضافات البسيطة، كما جعلوه مقر للاحتفال بالمناسبات الدينية السنوية. وكانوا على الترتيب عباس حلمي باشا الأول، محمد سعيد باشا، إسماعيل باشا، توفيق باشا. إلا أن أضخم عملية ترميم كانت في عهد فؤاد الأول، الذي أمر بإعادة المسجد إلى رونقه القديم بعد أن أصابت جدرانه التشققات بفعل خلل هندسي. كما اهتم ابنه فاروق الأول من بعده بالمسجد أيضاً، وافتتحه للصلاة من جديد بعد إتمام عملية ترميم. وفي الوجه الخلفي للعملة ظهر عليها نيلوس أو نيلاوز باليونانية القديمة. نيلوز في الأساطير اليونانية كان ابن أوقيانوس وثيس، وكان إله نهر النيل بنفسه، وكان والد العديد من الأنجال، ومنهم ممفيس والدة ليبيا من أفوس ملك مصر، وكذلك ابن اسمه نيلوس عن خميفيس والد أنخناوي تلفاسا. أصبحت حفيدته ليبيا بدورها أمًا لكل من بلوس وآنور. هذان الابنين تزوج ابنتين لابنه نيلوس واسمهما أنخينو وتلفاسا. أنجاله الآخرون كانوا خيون، أنيك، وكليدن وولكسو. وبالرغم من أنه كان يمثل نهر النيل، إلا أن أهمية نيلوس العمومية في الأساطير اليونانية هي حقاً ضئيلة، فلو كان إلهاً مصرياً لكانت أهميته أعظم بكثير. وفي الأعلى مكتوب عليها National Bank of Egypt، أي تعني البنك الأهلي المصري. نشكركم على مشاهدة الفيديو نتمنى أن يكون قد نال إعجابكم. ما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد ومفيد في عالم العملات. ونلتقي في فيديوهات جديدة على قناتنا عملات العالم.